وكي دايرة حبيبي؟ ولاباس عليك حبيبي؟ ناشط ليا جمعه مباركة سعيدة حبيبي. وغادي نقول لك يا حبيبي، اجاو عندي الضياف على غفلة يا حبيبي، وعلى غفلة جاو يا حبيبي، وعرفتي راني حرت يا حبيبي، ما عرفت شنو ندير ليهم الغدا يا خويا. اللحم كيما عارف هذاك راه هذاك مقاطع. الدجاج يا خويا سولنا عليه اليوم داير 28 درهم يا حبيبي. ايوا شفت عييت كندور تندور يا خويا، وانا نشري لهم واحد شوية ديال يبان معايا ولدي، وانا نشري لهم يا خويا واحد شوية ديال السردين يا خويا مع كبيضه. ايوا قلنا نديروا لهم كفته كواري ياك اخويا، ماشي مشكل ياك، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وتا هما جاو طوال يا خويا، تا هما اما دخلوا معاهم لا حليب لا سكر لا والو. ايوا اش غدير حبيبي؟ ايوا قلنا نديروا لهم الكواري كفته يا خويا. شريت واحد كيلو ديال السردين يا خويا مع واحد نص كيلو ديال الكبيضه. ايوا واش غدير؟ ومازال هادشي اللي قلت لك هو طالع مازال. هذا كيلو هاكاك، قول لهم وركو ورك، قول لي ورك.